انا كبرت يا ولدي، ما بقيتش زي زمان. زمان كان فيا صحة تهد الجبال، كنت اشيلك على كتفي والف بيك السوق واشتري من دي ودي، تنهد فيا شوية وانا نهد في دي شوية، وانت على كتفي تعيط على لعبة احود اجيبها لك تلعب بيها شوية وترميها، وانت على كتفي اميل اجيبها وانا شايلة واروح بيك. كنت اشيلك وارجع بيك شايلة على ايدي وشايلة على كتفي، وانت عمال تناهد فيا واروح بيك بدري عشان خاطر هاف كمان على الغسالة، ما انت كل شوية توسخ لبسك واخواتك مش مبطلين ومش ملحق عليكم، وابوك كان بيجي من الشغل عايز يتغدى، كان لازم ان انا اكون قدها واشتغل زي ما ابوك كمان شغال وتعبان وشقيان، وكله عشان خاطر العيال. دلوقتي انا ما بقيتش زي الاول، اقل حاجة بتهدني شوية تعب يهدوني، شوية زعل يرجدوني، ما بقيتش زي الاول، ما بقيتش حمل زمان. زمان كان فيا صحة تهد الجبال، دلوقتي اقل حاجة بتخليني انام. انا عايزك انت كمان تبقى قدها وتتحمل الوجع، عشان في الاخر كلنا عارفين ان انت واد جدع ابن ابوك بجد، ولازم تبقى قدها وتستحمل. مالكش دعوة بيا، انا ست كبيرة، ست كبيرة والزمن هدني، اوعى الزمن يهدك، دي وصية امك ليك. ربنا يخليك ليا يا امي ان شاء الله.